Salut mes amis, j'espère que vous allez tous bien. اليوم جيت لكم بوصفة غنية عن التعبير. لا بيتزا هي من أشهر الوجبات السريعة في العالم. كما على بالنا إيطاليا تعد من أكثر المناطق في العالم اللي تصنع وتتفنن فيها، نظرا لأن الأصل ديالها يعود لها وبالتحديد نابولي. وهناك عدة أنواع وأسماء للبيتزا على حسب لا غارنيتور اللي نديرو لها. يعني نظرا للطلب اللي نتلقاه بزاف على الوصفة راح ندير لكم تنين انواع من البيتزا الكلاسيكيه مع الشرح. راح ندير لكم بيتزا كاري اللي معروفه عند الجزائريين، وبيتزا اوتون يعني تقدروا في بلاصه طون ولا ديروا اي حاجه حبيتوها. يعني راح تلقاو فيها جميع اسرار البيتزا، والاهم انها ناجحه. لازم تبعوني خطوه بخطوه، وخاصه العجينه ناجحه 100%. اما بالنسبه للصلصه انا حبيت ندير لكم ان صوص كوميرسيال يعني اقتصادية. نروح مباشرة لطريقة وكيفية التحضير. بالنسبة للعجينة أنا كنت كيلت بهذا الكاس، وانتم الكاس ولا المعيار ولا المقدار اللي تكونوا بديتوا به هو اللي تكملوا به جميع الوصفة. درت كاس غربة تاع الزيت وخلطت له شوية زيت زيتون، كاس دافي تاع الحليب مع كاس دافي تاع الماء تاني. نحتاج تاني حبة بيض مع مغرفة كبيرة ديال السكر ومغرفة كبيرة ديال الخميرة، الملح والفرينة مع الاخر نلمو بيهم. نبداو بالسوائل. انا الحليب ديالي يعني راهو سخون مليح، يعني ودرت ما بارد مليح باش الخميره ما تموتليش. نزيد شويه زيت زيتون على زيت صونغو، نزيد بهذا الكاس نزيد ندير حليب تاني، فوالا كاس حليب. نزيدو تاني كاس ماء بارد، نزيدو مغرفة كبيرة ديال السكر، مع الخميرة ملعقة تاني كبيرة، مع حبة بيض. يعني طريقة وكيفية جد سهلة في متناول الجميع. ونخلطوهم بالخلاط اليدوي هكذا حتى يدمجوا المكونات كامل مع بعضهم. ونبداو نزيدو بالفرينة تدريجيا، الفرينة مع الملح، يعني تخرج لنا اون بات خفيفه بزاف تتلاصق في يدينا. تحبوا تعجنوها لمده 5 دقائق بيديكم ولا 5 دقائق يعني في البيترا. انا كنت عجنتها في البيترا. كما قلت لكم بداو زيدوا لها الفرينه تدريجيا حتى تخرج لكم اون بات تتلاصق كولونت. ما ديروهاش يابسه، ما لازمش تتلم لكم، ما ولدتوها يابسه ما راحش تنجح لكم. يعني عند الاستعمال ديالنا ولكن كنا راح نخدموا بها نزيدوا لها لا فارين في لو بلان دو طرافال ديالنا وتخرجنا جوست يعني تخرجنا سوا. هكذا شوفوا كيفاش خرجت لي لا بات خفيفه. نخلوها تخمر من ساعه حتى لساعتين، يعني حتى يضاعف مليح الحجم ديالها. نغطوها بابي فيلم ونخلوها، ونروحو
نروحو مباشرة نوجدو الصلصة ديالنا. كيما قلت لكم نديرو اون صوص كوميرسيال، واللي حبت دير لا فغي صوص طوماط يعني بلا بصل ديرها بلا بصل. نحتاج بصله كبيره، 5 حبات طوماطيش كبار، 3 سنينات توم، زيت زيتون نقليو به، فلفل حمر، فلفل حمر حلو، طوماطيش تاع لابواط يعني مصبره، فلفل اسود والملح. كاين اللي يحبوا يزيدوا لها شويه كمون تاني تجي بنينه. في مقلاة كنت درت البصل مع الطوماطيش، كنت قطعتهم كبار باش مع الاخر كامل اللي نرحيهم. نبداو نتبلو فيها، نديرو طوماطيش تاع لابواط يعني طوماط كونسونطري، نزيدو تاني فلفل احمر ولا فلفل عكري، نزيدو شويه ملح، شويه ديال الكمون، زعتره وبيان سور وريقان. نخلوهم يتقلاو مليح. ونزيدو لها كاس ماء، نخلوها طيب مليح ونطفو عليها. كي طيب نخلوها تبرد ونرحوها بالميكسور. نعاودو نولو العجينه ديالنا. شوفوا كيفاش ضعف الحجم ديالها حتى سالت لي. نديغازيوها بيان سور. فوالا ندير شويه فرينه ليدي باش ما تلصقليش هكا. شوفوا هاد الخليط ديال السميد والفرينه، جامي نديرو لا فارين وحدها، لا فارين وحدها تيبسها لنا، نديرو فرينه وشويه سميد. نبداو بلا بيتزا كاري، نديرو عجينه كبيره على حسب يعني السنيوه ديالكم ولا فاش راح طيبوا. نديرو شويه في سنيوه فرينه وسميد ونبداو نحلوها. ما نحلوهاش خشينه بزاف وما نحلوهاش رقيقه بزاف. يعني ملاحظه بين قوسين، الخميره كي نفتحوها ما لازمش ديباسي سمانه وهي في المنزل، يعني ولا ديباسات سمانه ارموها اللي في ديالها يروح هكذا. يعني ممكن تكون طريه تجيني سهله للاستعمال. نرفدوها هكذا ونديروها في سنيوه ونقطعوا الحواف هادوك. فوالا نسقموها مليح ونخلوها لمده 4 ساعه ترتاح شويه العجينه برك، ونديرو فوقها لاصوص طوماط. فوالا بعد ما خمرت لي العجينه ولا بعد ما ارتاحت ندير لاصوص طوماط. نعمروها كامل حتى لي كوتي. يعني هي طريقة جد سهلة وناجحة.
يعني التزيين يكون اختياري. زدت لها تاني قطع من الجبن الأبيض يعني فروماج بلون. اوكي طيب كامل اللي نزيدو لها معدنوس مع زيت الزيتون. نحطها في فرن اقصى درجة. يعني لو سكري تاع لا بيتزا هو الفرن. يعني قد ما كان الفرن قوي قد ما البيتزا ديالكم راح تكون يعني ناجحة 100%. انا كنت حطيتها من تحت كامل في اقصى درجة. بعد ما طابت لي وهي سخونة نديرو لها بلوتو زيت زيتون مع معدنوس. يعني تؤكل وهي سخونة. زدت لها تاني شوية طون. يعني هي البيتزا اللي معروفة عندنا في الجزائر يعني بزيت زيتون وحبة زيتون من الفوق وشوية معدنوس. هكذا تتقطع وتقدم ساخنة. شوفوا يعني طيابها كيفاش طابت لي من تحت. شوفوا كيفاش راهي خفيفة. شوفوها. لا بيتزا كاري تاع اليوم راني كملتها. ان شاء الله تكون عجبتكم. وكما قلت لكم طريقة التزيين تكون اختياري وحسب الرغبة. نروح الان الى البيتزا الايطالية اللي معروفة برا. لا ميم بات برك نديرو اون بول تاع 200 غرام حتى ل 250. 200 غرام كي نديرو البيتزا الايطاليه. اما بالنسبه للامريكيه تكون يعني خشينه اللي نديروها 250 غرام. يعني تكون اكبر حجما باسكو تجي خشينه. نديرها في لو بلان دو طرافاي ديالي. لا بيتزا ايطاليان طيب ديريكتومون. اما لا بيتزا امريكان نخلوها لاباط ترتاح لمده 20 دقيقه يعني حتى يضاعف الحجم ديالها. انا كنت درت بوردور دو فروماج كيما راكم تشوفوا هكا ونغلق عليها. شوفوا كيفاش نغلق عليها. ونسقموها باش تخرج لنا دائريه الشكل. je prends la sauce ديالي صوص طوماط لا ميم صوص طوماط. تقدروا ديروها بلا كريم فريش يعني هذيك لي سبيسيال كريم فريش تجي بالطون ولا بالبولي تاني. ديروا لا كريم فريش ومن بعد ديروا البولي ديالكم سينو طون حتى طيب باش ديروا لها طون من الفوق بيان سور الفرomاج. انا كنت درتها صلصه طماطم يعني بيتزا المعروفه. يعني بيتزا فروي دو مير تجي توجور بلا كريم فريش. نديروا لها لو فرomاج ونخلوها طيب في اقصى درجه حراره. البيتزا تحب سخانه. هاي ليك لمده 3 4 دقائق نتوما على حساب الفوق ديالكم. فوالا لا بيتزا ديالي. هادوك الحواف كنت يعني بالشالومو حرقتهم باسكو لا بيتزا ديالي ما كاش كيفاش نطيب الفوق والتحت او ميم طون. دونك هادوك الحواف كنت حرقتهم بالشالومو. فوالا شوفوا كيفاش تجيني طريه بزاف خفيفه هدا وخرجتها من الفرن. كملنا لا غوسيت تاع اليوم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من النصائح وان شاء الله تجربوها. بقاو على خير.